الرغبة هي كبيرة والتغذيه ديالهم في واحد الحالة اللي ماشي في المستوى. نعرفوا علاش ونعرفوا على ما كان من الخلل، ولا كان خاص نزيدوا في ميزانية الاستثمار نزيدوها. ما يمكنش في نفس الاقليم تنمشيو هنا نلقاو جمعية تبارك الله بواحد المستوى عالي، كندورو هنا كنلقاو جمعية بواحد المستوى رديء. ديال النقطة الاولى. الثانية اللي كما قال السي عبد الكريم، ربما غنوسعوا واش غادي تعمل ولا غدا تخوى. كاين باقي عندنا الخصاص فعلا. سمعتوا البارح اللي كانوا في ال CPDH، طلبنا من مندوب ديال التعليم 4 غادي يجي غيدير لنا عرض على الخريطة المدرسية. الخريطة المدرسية ما فيهاش غير الاقسام ولا الاعداديات، فيها البنايات التعليمية، فيها الداخليات، فيها دور الطالب، فيها ال transport scolaire. وهاد الاربعة كلهم doivent converger، خص تكون واحد الرؤية. ما يمكنش نبني collège ونبني internat ودير transport scolaire حتى واحد ما غادي يمشي. donc الى يومنا هذا كاين خصاص وقفنا عليه، c'est pour cela وافقنا على هاد التوسعة، ولكن هادشي كلشي غتدرس باش ما نمشيوش نديرو استثمارات اللي دار وما تصلحش. ما وصلني هو انه الطالب ديال تازدخت للاسف التغذية مكلفة بها وزارة التربية الوطنية، ما كاينش شي حد كيمثل وزارة التربية الوطنية هنا. donc هذا وهنا هذا يحز، لهذا قالها السيد الرئيس tout à l'heure، نتوما رؤساء كتسيروا، ولكن en même temps عندكم un œil de باش نكون حنا نوضو ندهزو شي واحد شدو ليه الحبس، غير شيروا بان راه كاين مرة مرات دار رجال اللي مراقبة نعرفوا اذا كيخرج من ميزانية اي جماعة راه خصو يتبعوا الرئيس يعرفوا فين مشى. اما العام هذا شي تيجبدو شي واحد من جيبو ويدير به لي خليكم. هذا الشيء هذا خص حنا تنهضروا على نماذج ناجحة، هذه النماذج الناجحة تستلزمنا اننا نشوفوا النماذج اللي فيها مشكل باش كلشي ينجح. حنا الحمد لله غادي في واحد التوجه هو باش ديما هضرنا tout à l'heure على الجمعية ديال الصحة وقلنا بان حنا غادي في منحى تصاعدي ديال الإصلاح والتحسين. لا عطينا des subventions درنا، خاص الدور الطالب تقوم بالدور ديالها، وهالنتائج اللي هضر عليها السلسلة تتكلم عن نفسها. لهذا كرؤساء جامعات، وهنايا message يوصل للسي كاتب العام المندوب ديال التعاون الوطني باش يدير لجنة ويراقب ويدير لنا التقرير. علاش؟ اشنو الا كان الاشكالية ديال الميزانية ديال التسيير؟ ما يمكنش واحد في المغرب تيفطر كيتغدى وكيدير goûter وكيتعشى وعنده فين يراجع وعنده l'informatique، وواحد في تازناخت ولا في ورزازات في عاصمة الاقليم ما تيتعطاش حتى الفطور كباقي الناس. ندخلكم هذه النقطة هذه، انا ارتأيت انها كمثال ناجح قدامنا، نحط قدامه الامثلة اللي تعاني باش نحاول نحسن منها. شكرا السيد الرئيس. الجمعية هذه كيخرج 500 درهم ياك السي ابراهيم؟ 500 و 700. الدريات 500 درهم والدراري 700 درهم. ماشي. 700 درهم. هنايا في ورزازات تخلص 3500 درهم. تزداد ربما اكثر ولا بحال الكلام. علاش؟ لهذا انا كنحث الاخوان ديال التعاون الوطني كاين هنا انهم وديال بطبيعة الحال المصالح ديال العمالة غدار واحد التتبع ديال دور الطالب الاخرى باش نلقاو بها هذا المستوى ديال المغرب. اللي قال لي السي انكاسو طالب كيطيح عليه ب 5000 درهم هو كيخلص 500 درهم. إذا كان في دار طالب أخرى تيخلص 3000 3500، وحتى الجانب ديال التغذية في حالة يرثى لها، خصنا نطرحو السؤال وجا واضح سوء التسيير. لهذا وحتى الجمعيات راه كيساندو، ولكن شفتو البارح الناس اللي كانوا معنا في ال CPDH خصنا غلاف ديال التجهيز ديال عبد الرحمن الصحراوي، زدنا خدمة شي درنا فيها الى اخره الى اخره. لهذا. نطرحوا السؤال ونشوفوا هاد المسيرين ديال هاد دور الطالب الاخرى، نمشيو نديروا واحد الزيارة لدار الطالب ونشوفوا علاش هاد الفرق. وحنا تنخلصوا، كاين المجلس الاقليمي، كاين المبادره، كاين الجمعيات ديال الماليه. وهنا تنبغي نمشي اللي شفت ليها البارح. Il y a un grand problème de gouvernance. حنا كي تيجي تنجيو الدوره، كنقولوا نخصص اعتماد، نحطوا اعتماد، ما نعرفوش. انا قلتها البارح وكنكررها اليوم، اي درهم تيتعطى غادي نتبعوه فين كيتصرف، فين كيمشي. نشوفوا هاد الدور الطالب اللي تيخلصوا.